33 هي تتحدث عن حرية الأفراد، عن حرية التجمعات. لذلك لا يجب أن ينطلي علينا اختزال الديمقراطية في البرلمان. أنا ودي أتكلم كذلك عن أبناء الأسرة الحاكمة. نحن نظن فيهم الخير، لهم بطانة، وبعض أبناء الأسرة الحاكمة يحاول أن يجعلنا في دولة المشيخة ونحن في 2012. إذا كانت هذه العقليات تدير مجلس الوزراء أو موجودة في مجلس الوزراء، فلتعلم علم اليقين أن الشعب الكويتي يرفض هذا الكلام. نعم، نحن نتفق على هذه الأسرة، ولكن نختلف على ممارسات البعض.